Afrique de Plus في تونس عندنا record في عدد المشاركات المتتاليه، عندنا les traditions نتاعنا، معناتها ماشيين باسمنا، باسم تونس، une nation عندها les traditions تاعها في افريقيا. اكيد يا اخي، تونس في القارة الافريقية معناها فريق كبير وعريق، ومانيش لهنا باش نحكيو على الشيء هذايا. يقعد توا باش نمشيو ان شاء الله، توا شادين الرحال الاولاد، ربي معنا باش نعملوا نتيجة تشرف كرة قدم التونسية، تشرف هالبلاد العزيزة الغالية نتاعنا. برشا حديث على ال logement، على كاروكو، كل شيء حاضر غادي؟ والله كل شيء حاضر. هذايا راهو الترتيبات هذيا ماهيش مش اليوم باش نمشيو نلقاو باش نشوفوا، لا، هذايا بعثنا، عندنا توا وفد قبل تبعث، فما شكون مشى قبل ايامات باش سوى الوضعيات الكل، باش شاف كل كبيرة وصغيره، واقفين على كل شيء، نوفروا، وهذايا واجبنا باش نوفروا كل شيء. تقعد من بعد المباريات اللي نحن عندنا ثقة كبيرة في اولادنا ان شاء الله باش يعملوا نتيجة مشرفة. coach، devise نتاع مش coach. Devise président نتاع، شفناه حتى في الصفحة الرسمية نتاع ال fédération، كلنا تونس. نتصور فرصة انه معناتها الناس الكل تتجمع حول المنتخب. هذا ما فيش حتى نقاش، هو حتى اللي معناها ينتقد هذا حقه، لكن كلنا تونس. وقت اللي تصفر المباراة، انطلاق المباراة، راهو كلنا تونس، كلها تشجع الفريق الوطني التونسي اللي راهو باش يمشي اشواط في الكان هذايا. لا، كل ماتش وماتش الحقيقه، معناها يعني قلت لك توا هذيا كان مسابقة كيما كاس هذيا، معناها كل مباراة واحقيتها. نحن كيما تعرفوا فريقنا ديما راهو معناها متواجد، وديما معناها فريق محترم ياسر ويقرا له الف حساب. الاولاد معناها لحمه باهيه، الاجواء طيبة للغايه. يقعد النتيجة اللي ان شاء الله عندنا ثقة كبيرة باش تكون نتيجة طيبة. سي واصف، صباح النور. سي واصف، تسييرين فما اجتماعات مع الكاف، واكيد يعني فما عندنا معطيات جديدة في المكتب الجامعي. اليوم شو باش يكون message ك للاتحاد الافريقي غادي، للجامعات الاخرى ايضا؟ الاتحاد الافريقي ما عندناش message الا انه ان شاء الله ناخذ حقنا، ما يتمش هضم حق المنتخب التونسي، واللي نحن رانا واقفين باش ندافعوا على حظوظ المنتخب التونسي باش ناخذوا حقنا كما بقية الفرق الاخرى. الحكاية نتاع التلفزة مع التلفزة الوطنية تسكرت سيء. ياك شفتوا البارح سععنا الاتفاقية، donc توا ولات الامور قانونية مريقله، ما فما حتى شيء، donc الحمد لله هذه خطوة باهيه، الاتفاق تم وحصل كما شفتوه البارح.